السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. تعرفت على هاد ليكزام هذا كنا درنا البارتي الاولى ديال جيومتريك دو ماس، ودرنا الشابيتر ماشي البارتي بي واللي هي ايتيد سينيماتيك، ودابا بقات لنا البارتي دابا نمشيو للبارتي سي واللي هي ايتيد سينيتيك. شنو كتقولنا هاد ايتيد سينيتيك؟ ديتيرميني لو تورسور سينيتيك. طبعا فاش كنهضروا على سينيتيك يعني تورسور سينيتيك، راه اللي ما عرفش يحدد شنو هو الفرق ما بين تورسور سينيتيك والتورسور سينيماتيك رجع الفيديوهات اللي قبل، راه كاين درنا الفرق بيناتهم ودرنا حتى الغولاسيون اللي كيكونوا بيناتهم. اتونسيون رجعوا الفيديوهات اللي قبل باش يسهل عليكم تخدموا. ديتيرميني هنا لو تورسور سينيتيك اون ا دو اس، يعني ان هاد ا هادي كتعمل لاس دون لو موفمون بارابور ا ار 0 مزيان par son composant dans R2. اشنا هي R2؟ R2 هي U W Z. مزيان دونك حنايا نجاوب على الكيستيون. هنا partie C, étude cinétique. فاش كنهضروا على تورسور عندنا جوج ليليمون، كاين عندنا ليليمون ريزلطون وليليمون ليليمون ديال لو مومون. بالنسبه للريزلطون ما كيكونش متعلق بالبوين اللي كندرسو، ولكن لو مومون عام. دونك هنايا غنقولوا حنايا بصفه عامه ليليمون ديال لي تورسور دي تورسور سينيتيك en A de S في البوان A اللي كاينه في S نوجدو ليه هكا ديال S بارابور ا R ديال A. شنو هو الكونتيتي ديال الموفمون S بارابور ا R زيرو، او المومون بالنسبه للكونتيتي دو موفمون ما كتعلقش بلي بوين ايتيديي، ولكن لو مومون عاد لو مومون كيتعلق بلي بوين اللي كندرسو اس بارابور ا ار 0. مزيان دونك حنا غنمشيو ليليمون ديال ريزلطون واللي هو في هذه الحاله هو الكونتيتي دو موفمون. شنو هي؟ بي ديال اس بارابور ا ار 0 ما هي الا لا ماس في الفيتاس ديال جي بارابور ا ار 0. شنو هو جي؟ هو سونتر دينيرسي، بالعربيه مركز القصور. مزيان حنا ديجا فايتينا حسبنا في جي شحال هي كتدكير في جي بارابور ا ار 0 هي اش؟ هي موان 3 sur 4 h 6 point sinus θ u. دونك هنا غنزيدو الام هي موان 3 sur 4 h petit point sinus زيد ام ام هنايا سينيس ثيتا اي. هذا هو ليليمون ديال يعني جاوبنا حنا على ريزلطون ديال التورسور سينيتيك. نشوفوا لي مومون كيفاش غنحسبوا لي مومون. لو مومون كاين عندنا بزاف ديال الطرق باش نحسبوا لي مومون، ولكن حنا غنشوفوا الطريقه اللي غتكون سهله او لا الطريقه اللي معطيه لنا المعطيات ديالها. انا بالنسبه لينا عطاوناش كاين عندنا في ليكزامان كاين عندنا عطينا لي ماتريس، دونك غادي ديريكتومون غنفكر في لي مومون اللي غنستخدم فيه الماتريس. لو مومون ديال اش ديال ا هو اش هو لو مومون ديال جي. طبعا الماتريس اللي عطينا هي نتاع جي، دونك انا غنخدم لو مومون ديال جي بارابور ا ر 0 بلس ام ا جي فيكتوريال في ديال جي بارابور ا ر 0. مزيان دونك اشنا هو في جي؟ في جي هنايا مادام ان عندنا فاش كنقولوا بلي فاش كنحسبوا واحد لو مومون بالنسبه للبوان اللي كندرسوا في هذا لو مومون هذا هو الجي، والجي كونفوندي مع المومون دينيرسي اللي هي الجينيت. هنايا اش كيولي هذا المومون هذا؟ كيساوي لنا اش؟ كيساوي لنا لا ماتريس ديال جي اس فاش في اوميغا ديال اس بارابور ا ار 0.
يعني ان لو مومون ديال جي كيساوي لنا هو الماتريس ديال جي فوا اوميغا ديال اس بارابور ار بلس ام ا جي فيكتوريال في جي ار زيرو. غنمشيو حنايا ايطاب باغ ايطاب، يعني غنحسبوا هاد لو تيرم هذا هو الاول ومن بعد نحسبوا هاد لو تيرم، نسموه حنا هاد لو تيرم نسموه 1 ونسموه هاد لو تيرم 2. يعني ان لو مومون ديال في لي بوين ا ديال اس بارابور ار زيرو ما هو الا 2 بلس 1. حنا نحسبوا 1 هو اش هو ام، يعني فاش كنهضروا على ام اجي هي اش هي 3 اش سور 4 موان 3 سور موان 3 اش سور 4 زائد في موان، يعني اشنا هي اش اش عفوا اجي، يعني شوفوها في الشكل اجي هي اش. دابا الا كانت هذه عندنا هي اش دونك هذه شحال هي؟ هذه هي 3 اش سور 4، ولكن مادام ان غاديه في العكس ديال زد دونك غادي يعطينا واحد الموان، حيتاش كنهضروا على ا جي ما كنهضرش على جي ا. دونك هنايا فاش غنمشيو في هذا التيرم غيكون عندنا الموان هنايا. داكشي علاش هنايا اش غنديرو بالنسبه علاش غنخدموا فاش من لاباز، غنخدموا في لاباز اي دبليو في زد، حيتاش اش قال لنا بلا ما نقولوا زيد نقول لك، حيتاش هما قالوا لنا باللي باغيين الكومبوزون ديالهم يخرجوا لهم في ار 2 و ار 2 هو اش هو اي دبليو في كا. بالنسبه مثلا ار 1 هو اي في كا زيرو. دونك هنا اش من غوبيغ فاش عطاونا نخدموا اتونسيون في هادشي، حيتاش بعض المرات كتكون خادم ولكن كتكون خاطي في الغوبير بحال ما درتي والو. دونك هنا حيتاش التعبير ديال هادي في كا يعني موان 3 اش سور 4. هنايا عندنا واحد ام هنا ما غاديش نساوها غنكتبوها، كلشي هادشي فيكتوريال اش في ديال جي. شنو هي في ديال جي ديجا كتبناها هنايا، مادام اننا كنهضروا على اي دبليو في كا، حيتاش قالوا لنا في الاكزامان جنا سميتو قال لك هنايا باغ سون لو كومبوزون دون ار زيرو، يعني النتائج اللي خصك تحصل عليهم خصهم يكونوا محددين بلي كومبوزون ديال ار زيرو. يعني انت الا خرجت لك بشي حاجه اخرى من غير ار زيرو راه غيحسبوا لك خطا، واخا تكون انت دابا مجاوب صحيح. يعني اتونسيون في هاد النقطه هادي. بالنسبه هنايا عندنا في جي هي موان 3 سور 4 اش بسي بوان سينيس تيتا بعدا 0 دونك الى خدينا الا شطبنا هذا غيكون عندنا شي تساوي 2 شطبنا على هذا هنايا اش غتكون عندنا يعني الا جينا نحسبو هي ام 3 sur 4 h le tout au carré psi point sinus theta اوميغا. مزيان احنا حصلنا على لو تيرم 1. دروكا غنحسبوا لو تيرم 2. لو تيرم 2 شنو هو لو تيرم 2؟ هو لا ماتريس ديال جي في اوميغا. اش من اوميغا هنا غنستخدموا راه ديجا عطينا في الاسئله اللي قبل نحسبوا اوميغا بدلاله ار 1 واللي هو اي دبليو اي في و زد و كازيرو. بالنسبه للاوميغا عاوتاني في الار 2 هو اش هو كيكون اون فونكسيون ديال اي و دبليو في و ك. دونك حنايا غنخدموا اللي فيها اي و دبليو في و ك. نقدروا نستخدموا هذه اداه ما هو الا التعبير ديال في ديال المومون ديال جي ديال اس بارابور ار 0 في لي بوين ا. قلنا هذه القضيه صالحه فاش في جوج الحالات، فاش كتكون عندنا ا فيكس عندنا ا كونفوندي في جي يعني ان ا و جي نفس النقطه، وفاش كيكون عندنا ان ا او لا فاش كتكون عندنا ا فيكس في ار 0. في هذه الحاله عندنا اللي كندرسو هي جي. داكشي علاش كتولي لنا باللي راه لو مومون ديال جي هو الماتريس فوا اوميغا. بالنسبه للماتريس اللي عطينا ديال اج جي فاش كتشوفوا الماتريس كتكتب عليها هكا ديريكتومون كتعرفوا بلي راه كاين عندكم هنا ريفوليوسيون فلاكس او زد.
بالنسبه لهادي طبعا ب ار 2 وراه صافي قلت ار 2 هو اش هو ايد والفي مزيان فوا اوميغا اللي كنتو حسبتو ديال ار 2 واللي هي 0 تيتا بوان سينيس ديال تيتا. داكشي علاش فاش كتكونوا كتخدموا الميكانيك اي حاجه حصلتوا عليها كتبوها، حيتاش كتحطوا جوج الاسئله كيكونوا مترابطين. دونك حتى هنايا غنديرو ار 2 مزيان. هنايا فاش غنحسبوا اش غيعطينا هنايا لو مومون ديال جي ديال اس بارابور ا ار 0 ما هو الا اش ا جي حيتاش هادي 0 دونك ا جي بتي بوين سينيس تيتا بلس هذا طبعا دبليو في، وهنا هي سي جي عامل في بوين بلس بتي بوين سينيس تيتا واش هادشي فكا مزيان. هنايا دونك فاش غنجمعو هاد لو تيرم هذا اللي لقينا دو، يعني هاد لو تيرم هذا اللي عندنا هنايا مع هاد لو تيرم اللي حصلنا عليه هنايا غنحصلو على لو مومون لو مومون لو مومون ديال البوين ا. دونك نجي نكتبو دونك le torseur cinétique en A dans S ou H في البوان A غنعوضو كونتيتي دو موفمون بالقيمه ديالها هي 3 H sur 4 M بسي بوين سينيس تيتا U. نعوضو لو مومون ديال في البوان A مومون سينيتيك في البوان A هي هو اش هو ا جي. غنكتب داكشي اللي حصلت عليه ديجا ا جي بسي بوين سينيس تيتا اوميغا بلس سي جي ديال في بوين بلس بسي بوين كوس تيتا كا بلس ام 3 h sur 4 au carré في بسي بوين سينيس تيتا اوميغا. مزيان هادشي اللي حصلنا عليه، يعني هذا هو لو تيرم ديال الريزلطون وهذا لو تيرم ديال لو مومون حنا حصلنا على تورسور سينيتيك. مزيان نشوفو شنو هو لي كيسيون دو فهاد لي بارتي اس. كاين قالك هنا ديتيرميني لو تورسور ديناميك en A de S dans le mouvement par rapport à R0 par se composant dans R2. يعني أن النتائج خصهم يكونوا ب R2، يعني خصهم يكونوا ب I و W و K. مزيان حتى فاش كنحسبوا لو تورسور ديناميك دونك حنايا كيكون عندنا جوج ليليمون اذا نقولوا لي كيسيون 2 ليليمون ريزلطون و ليليمون ديال لو مومون. غنحسبوا حنايا ليليمون دو ريزلطون d'un torseur dynamique. مزيان طبعا ديال اش دون اون اس اون ا دو اس حنا كنعرفو بلي ريزلطون ار دي ما هي الا اش هي ام في لاكسيليراسيون ديال جي بارابور ار زيرو. هادشي ابخي كور، يعني باش تعرفوا القواعد من جا خصكم ديجا تكونوا عارفين الكور وتعرفوا القواعد اللي فيه. لاكسيليراسيون ديال جي بارابور ار زيرو هي اش هي دي سور دي دو تي ديال فيتاس في جي واللي هي موان 3 اش سور 4 بسي بوين سينيس تيتا اي كلشي هادشي اي. مزيان حنا غنديرو نشتقو هادشي اللي عندنا هنايا اش غيعطينا
moins 3 h sur 4. إذا غتكون عندنا بسي دو بوان سينيس تيتا موان مع هذا نقولو بلس، يعني هنا غيكون عندنا موان 3 h sur 4 بسي بوان. باش نشتق السينيس ديال تيتا لا اتونسيون، علاش؟ حيتاش حنايا عرفنا بلي تيتا عباره عن واحد لو كونستون، دونك الاشتقاق ديال واحد لو كونستون يعني ان تيتا ما كتغيرش بارابور لو طون. داكشي علاش الاشتقاق ديالها غيساوي زيرو، دونك ما غاديش نشتق هاد لو تيرم حيتاش سينيس تيتا في هاد الحاله راه عباره عن واحد لو كونستونس. فاش انت غتجي وغتمشي وتشتق السينيس ديال تيتا غتخطا، دونك هنايا طونسيون، يعني هنا غيبقى السينيس تيتا كيما هو. هادشي اللي غنشتقو اي سور تي دو تي بارابور ار زيرو. دونك اشنا هو اي دي ديال اي سير تي دو تي بارابور ار زيرو ما هو الا اوميغا ديال اش ديال ار. هنايا غيكون لنا ار 1 بارابور ار زيرو فيكتوريال اي. وشنا هو هذا هو سي بوان كا زيرو فيكتوريال اي. واش غتعطينا في هذه الحاله هو سي بوان في. كاين اللي ما فهم والو في هذه، انا غنشرح عليكم باش غترجعوا هادو نتاع الكالكيل. هنايا عندكم هنا عندكم كا زيرو هو اللي طالع، كاين عندك هنايا اكس زيرو، هنا ايكغيك زيرو، هنايا اي و في. دونك حنايا الا باغيين ندير ريفيو بارابور ار زيرو، يعني هاد المعلم هذا باش يدور بارابور ار زيرو كاين عندنا بسي هنايا. دونك هنايا شنو هي اوميغا ديال ار 1 بارابور ار، حيت هاد الروبير اللي عندنا هو ار 1 وهذا اللي عندنا هو ار زيرو، دونك هي اش هي بسي بوان كا زيرو. كنتمنى نكون وضحت الفكره. دونك انا غنجي غنعوض في التعبير. اوميغا ديال جي بارابور ار زيرو ما هي الا اش موان 3 h sur 4 بسي دو بوان سينيس تيتا اي موان 3 h sur 4 بسي بوان او كاري سينيس، حيتاش غتشد لنا واحد او كاري مع هاديك سينيس تيتا في. كاين باش يقول لك ياك هما قال لنا الكومبوزون، يعني كاع الريزولطون اللي غيكونوا عندنا بار 2 و ار 2 هما اش هما اي و دبليو في و كا. هنايا في شنو هي في كتنتمي للغوبير ار 1. دونك هنايا كيفاش يعني هادشي اللي عندك كتبتي خطا؟ لا كاين حنا كاين عندنا هذاك نتاع في هنايا. دونك عموج عليها زد زيرو، هنايا اي وهنا اش دبليو في وهنا زد، هنا اللي كاين بيناتهم هو تيتا. دونك اشنا هو في ديريكتومون من هنا شحال؟ في هو الكوس ديال تيتا دبليو في موان سينيس ديال تيتا زد، نقولوش زد ولكن نديرو كا. دونك انا غنجي غنعوض هاد في هادي اللي كاينه هنايا بالقيمه ديالها. دونك غيقول لي عندنا لاكسيليراسيون ديال جي بارابور ار زيرو هو اش هو موان 3 h sur 4 بسي او دو بوان سينيس تيتا u موان 3 h sur 4 بسي بوان سينيس تيتا كوس تيتا اوميغا موان مع الموان غادي تجينا بلس 3 h sur 4 sur 4 ديال اش بسي بوان او كاري ديال سينيس تيتا او كاري كا. دونك هاني كتبت لاكسيليراسيون لو كومبوزون ديال ار 2. حنايا ما كنقلبوش على لاكسيليراسيون، حنا كنقلبوا على ريزولطونط ديناميك واللي هي اش هي ام في لاكسيليراسيون ديال جي بارابور ار زيرو. دونك انا هنايا كلشي غنضربو في ام ويخرج لينا لا ريزولطونط ديناميك هي اش هي
نعملو كاع حنايا موان ام 3 اش سور 4 هي اش هي بسي بسي دو تيتا اي بلس بسي او كاري سينيس تيتا كوس تيتا دبليو موان بسي او كاري سينيس تيتا او كاري كا. احنا حصلنا على الريزلطون. مزيان. دونك حنا غنشوفو ليليمون ديال حسبنا ليليمون ديال ريزلطون. دروكا غنشوفو ليليمون ديال المومون d'un torseur dynamique. On a do S par rapport R0. Oui. Le torseur, le moment ديال torseur dynamique oméga ديال A ديال S par rapport à R0 ما هو إلا dérivé ديال le moment cinétique par rapport à R0 c'est 2t كلشي هادشي par rapport à R0. واش حنايا بغيناه par rapport à R0 لا حنا بغيناه par rapport R2. دونك اش غنديرو هنايا غنديرو théorème de dérivation. اش كتقولنا التيرام ديال ديريفاسيون ليمون ديال ا المهم ليمون لو مومون سينيتيك sur du t par rapport à R0 ما هو إلا ديال ديريفي ديال المومون سينيتيك طبعا هنا تاع A par rapport à R0 sur du t واش هادشي في R2 plus oméga ديال H ديال R2 par rapport à R0 plus هنايا فيكتوريال عفوا لو مومون ديال A ديال S par rapport à R0. مزيان. علاش كندير هادشي كلشي باش يخرج ليا لي مومون سينيتيك par rapport بالكومبوزون R2. مزيان. دونك حنا ناخدو القاعده انا باش تبان لينا. يعني اول حاجه خصنا نحسبوها غنحسبو هاد لو تيرم هاد التيرم يعني هنا غنديرو ديريفاسيون ديال لو مومون بارابور لو طون في R2. حنا ديجا حسبنا لو مومون المومون ديال يعني خصنا نديرو كتذكير لو مومون سينيتيك ديال S بارابور R0 شحال هو كتبناه le moment cinétique par rapport à R2 attends اهو يعني كتكتبو. دونك هنايا هو اش هو AG بوان سينيس تيتا اوميغا بلس سي جي ديال في بوان بلس تيتا بوان كوس تيتا مشاش كا بلس ام 3 h sur 4 le tout au carré psi point sinus theta اوميغا. مزيان. هادشي اللي كنا حسبنا. دونك حنايا باغيين نحسبو ديريفي ديال اش ديال هاد المومون سينيتيك بارابور ا ار سور دي دو تي واش هادشي طبعا بارابور ا ار 0 يعني ان اوميغا وكا
اش غيكونوا فيكس في ار زيرو، يعني حنا ما غاديش نشتقوهم. بينما الا كنا جينا خدمنا في ار باغي خصنا نشتقو اوميغا، باغي خصنا نشتقو كا، وهنا بيسير وسير. يعني باش نختصروا على الخدمه درنا ديك تيوريم ديال الديريفاسيون باش ديك الساعات هاد اوميغا وكا كيكونوا فيكس، دونك ما غاديش نضطروا نشتقوهم. يعني غنشتقو اش بسي و غنشتقو بسي وفي. دونك غنكتب بحال هكا. طبعا هادشي كلشي في ار 2. بالنسبه لاي كاين عندنا فيها زيرو، وبالنسبه لهنايا اش كاين عندك هنايا الجابه تكون كما هي، غيكون مشتق هي بسي. سينيس ديال تيتا غتكون كما هي حيتاش قلنا تيتا كونستانت بليس هنايا حيتاش حنا كنهضروا على هي في هاد لو تيرم هنا عندك اوميغا، دونك هي ام 3 اش سور 4 او كاري تيتا بسي دو بوين سينيس تيتا. بقى عندنا هاد لو تيرم يعني سي جي في دو بوين بلس بسي دو بوين في الكوس ديال تيتا. كاين واش الكوس ديال تيتا اللي خرج لنا. مزيان. هذا بالنسبه للبارتي الاولى. دونك حنايا غنمشيو نشوفو بالنسبه لي بارتي الثانيه، يعني في القاعده اللي كنا ديجا حصلنا عليها غنحسبو هاد لو تيرم. اوميغا ديال ار 2 بارابور ار 0 شناهي؟ هي 0 بسي بوين. طبعا مشاتي في ار 2 يعني كنهضروا على اش؟ على اي دبليو في كا، يعني هذا هو الاختصار ديال يعني لا باز ديال ار 2 هو اي دبليو في كا. سينيس ديال تيتا اللي ما كيعرف من يجمل هادشي راه لي كيسيون اللي قبل كنا خرجنا فيهم اوميغا بدلالات، يعني يرجعوا للكيستيون اللي قبل وغتفهموا. يعني ما تجيش غتخدم لي زامير اللي من الوسط في لو مومون ديال اس بارابور ار 0 اللي هي اش ايكال 0 بسي بوين سينيس تيتا بلس ام جوج واحد الحاجه هنايا تيتا كونستانت، ولكن الا درت الديريفي ديال الكوسينيس فهو السينيس. دونك هنا غيكون عندنا السينيس حيتاش هنايا واخا تيتا كونستانت راه الكوس الا درنا الشقه ديالو، دونك هنايا اش غيكون عندنا؟ الكوس الشق ديالو هو السينيس كوس طون الكوس. غنمشيو هنايا دونك هنا غيكون عندنا السينيس اصلا راه تيتا كونستونط، دونك ما نقدرش نشتقها، غيبقى كيما هو. لا لا لا، هنا غيبقى كيما هو السينيس ديال تيتا. عفوا نرجع فين كنا. شي ام 3 اش سور 4 او كاري ديال بسي او كاري سينيس ديال تيتا. طبعا هنايا عندك سي جي ديال في بوين بلس تيتا بوين عفوا بوين كوس ديال تيتا. علاش؟ حيتاش هنايا راه كيما قلنا تيتا كونستونط، تيتا كونستونط دونك راه بحال هذا بحال عندك 3 ولا 4، يعني بحال عندك الكوسينيس ديال 3 مثلا ولا السينيس ديال 3، دونك غيبقى كيما هو الديريفي ديالو ايكالا 0. ولكن الا كنضرب شي حاجه يعني المهم مزيان. اش كنا غنديرو؟ غنحسبو
شحال غيعطينا هادشي؟ يعطينا هادي 0 دونك هادي موان مزيان. دونك يعني تيتا بوان سي جي في بوان سينيس ديال تيتا بلس سي جي ديال بسي بوان او كاري في الكوس ديال تيتا سينيس ديال تيتا، ياك؟ موان نكملو نعيد موان ا جي ديال بسي تيتا بسي او كاري كوس تيتا سين تيتا موان موان ان ديال 3 اش سور 4 او كاري سي بوان او كاري في كوس تيتا سين تيتا. مزيان كوس سين مزيان. دونك حنايا بهاد الطريقه هادي ممكن نحددو لي توغسور، يعني ممكن نحددو تعبير ديال لو توغسور ديناميك. توغسور ديناميك ديال اس بارابور ا ار 0 في لي بوين ا ما هو الا اش. عندنا التعبير ديال ريزولطونت دي، شوف فين خرجناه هو هنايا، نكتبوه ايغال طبعا موان ام 3 اش سور 4 بسي دو بوين سينيس تيتا اي بلس بسي بوين او كاري سينيس تيتا كوس تيتا اوميغا موان بسي بوين او كاري سينيس او كاري ديال تيتا كا. مزيان. بالنسبه الى بغينا نهضروا على لو مومون ديناميك ديال ا اس بارابور ا ار 0، هنايا غنديرو بحال هكا باش يكون عندنا هنايا غنديرو لا باز او دبليو في كا، يعني لا باز ديال الغوبير ار 2 وغنكتبو هنا. نقدروا نعملو مثلا بحال هنايا نعملو ب ا بسي جي مع موان ا جي. اش غيجينا هنايا واحد الحاجه نسيت ما درتها، جيت كنحسب بحال هكا نسيت ما درت واحد بالنسبه لهاد الشيء كلشي هنايا راه باغابوغ اي، حيتاش هاد لو تيرم هذا هو اللي شطبنا عليه. دونك هادشي كلشي باغابوغ اي. اتونسيون غنقدر نعمل مثلا بين هادي وهادي. اش غيعطينا هنايا سي جي موان ا جي واش هادشي عامل البسي بوين كوس تيتا سينيس تيتا. مزيان. طبعا هنا غادي في لو تيرم ديال اي. نشوفوا بالنسبه لهادو واش كاين عندنا شي حاجه نعملوها بها. لا. دونك بقى لنا هادي بلس اس ديال جي في بوين سي بوين سينيس ديال تيتا موان ام 3 اش سور 4 au carré 6 بوين au carré cos تيتا سين تيتا. كلشي هادشي طبعا هاد لو تيرم هذا كلشي راه ديال اي. غنمشيو لبلاصه اخرى هنايا نتاع دبليو في. دبليو في ملي غنجيبوه من هنايا، حيتاش حنا اش قلنا لو مومون ديناميك اللي كيساوي هاد العلاقه هادي هو اش، هو هاد لو تيرم بلس هاد لو تيرم. يعني هنا يلا عوض هاد لو تيرم باقي لي هاد لو تيرم، وهاد لو تيرم هو اللي فيه دبليو في وفيه دونك انا غنعوض هنايا دبليو في هي هاد القيمه تاع ا جي سي دو بوين سينيس تيتا بلس ام 3 اش سور 4 بسي او كاري هنايا بسي دو بوين سينيس تيتا. وهنايا بالنسبه للكا سي واش مكيبانش عفوا سي ديال جي ديال في دو بوين بلس تيتا دو بوين سينيس
ديال تيتا. كنتمنى يكون الشرح واضح. ندوزو لكيسيون 3. قال لي هنايا كالكيلي لينيرجي سينيتيك دو اس دون لو موفمون بارابور ار زو. بغينا حنا نشوفو لينيرجي سينيتيك. غادي نشوفو لينيرجي سينيتيك 3. l'énergie cinétique de S dans mouvement par rapport R0. عندنا التعبير ديال الانرجي سينيتيك اللي غينفعنا هنايا هو التعبير اللي غتكون فيه لي ماتريس. طبعا مادام انهم عاطينا لي ماتريس ديال جي R0 و H هو 1 sur 2 في اوميغا ترانسبوزي. فاش كنهضروا على ترانسبوزي راه ديجا فايتنا شرحناها. رجعوا الفيديوهات، رجعوا وخدموا السيغي من الاول، من الفيديو الاول حتى الاخر باش تكونوا عارفين ملي كيجيو القواعد. اوميغا ديال اس بارابور R0 بلس 1 sur 2 ام في الفيتاس ديال او كاري ديال جي ار زيرو. مزيان، هذه هي الغولاسيون باش غنخدمو حنايا. شنو هي اوميغا اللي غنخدمو بها؟ غنخدمو اوميغا ولكن اون فونكسيون ديال ار 2. يعني اوميغا اللي غنخدمو بها هنايا ديال اس بارابور ار 2 راه فايت لينا حسبناها في الكيسيون اللي قبل، يعني في البارتي ديال الجيومتري ديال لا ماس فايت لينا حسبنا اوميغا اون فونكسيون ديال اون فونكسيون ديال روبير R1 و اوميغا اون فونكسيون ديال روبير R2، واللي هي هنا في هذه الحاله هي تيتا بوين في الكوس ديال تيتا بلس في بوين ك بلس سي بوين سينيس ديال تيتا اوميغا. مزيان، دونك انا غنجي غنعوض لينيرجي سينيتيك ديال اس بارابور R0 ما هي الا 1 sur 2. الا جينا بالنسبه لهادي ترانسبوزي غتكون كتكتب على هاد الشكل 0 بسي بوين سينيس ديال تيتا بسي في الكوس ديال تيتا بلس في بوين. كلشي هادشي طبعا في الماتريس اللي عطاونا هي اج جي 0 0 0 اج جي 0 0 0. طبعا هادشي كعطاني ار 2 هنا ار 2، يعني كلشي هادشي اون فونكسيون ديال الغوبير، يعني كنخدمو هنا بلا باز ديال ار 2. عاوتاني فهادي ولكن ماشي ترانسبوزي. فاش ما كتكونش ترانسبوزي غتكون كتكتب على هاد الشكل سينيس تيتا سي بوين في الكوس ديال تيتا بلس في بوين. واش هادشي بلس اش بلس 1 sur 2، يعني بقات لينا هاد لو تيرم هذا ام الفيتاس ديال او كاري هي اش هي ام. اجي خلينا كما هي 3 اش sur 4 لو تو او كاري plus fois petit point au carré sinus theta au carré. دونك حنا اش درنا يعني شدينا درنا المنظم ديال الفيتاس ديال في جي ورفعنا كله او كاري. دونك اش غيولي لنا التعبير الا خلينا هادي كما هي وحسبنا هادو شحال غيعطينا؟ غتعطينا هادي هي اج جي في بسي بوين سينيس تيتا، وغتعطينا هي سي جي فهادشي. دونك الا عاوتاني ضربناه في هادشي غيعطينا او كاري. يعني انا غنختصر على راسي الخدمه وغنكتب 1 sur 2 ام ديال 3 اش sur 4 تو او كاري بلس بسي فوا بسي بوين سينيس ديال تيتا او كاري بلس 1 sur 2 ا جي بسي بوين او كاري sinus theta au carré plus 1 sur 2 CG عامل بسي بوين كوس theta plus في بوين لو تو au carré. دونك إلا جينا نعملو هنايا شحال غيعطينا؟ غيعطينا هي نقدرو نكتبوها بشي لون آخر سي بارابور R0 هي أشنا هي 1 sur 2 نعمل ب AG plus M 3H sur 4 le tout au carré. كلشي هادشي هنايا غيبقى عندنا
بسي بوان او كاري سينيس ديال تيتا او كاري بلوس سي جي سور دو عامل بسي بوان في الكوس ديال تيتا بلوس في بوان لو تو او كاري. كنتمنى يكون الشرح واضح وبسيط. بون شانس.